المدرسة مستنينك، أي غلطة ممكن يطردوك، وأنا من ناحيتي زعليش منك. خلص ركز بدروسك. هاي مين هاي؟ ميساء من القدس، اليوم نقلت انطرت مدرستها العتيقة. شفتكم واقفين عند العلم وبتحكوا، شو ناويين تساووا؟ ممنوع نضل محايدين إذا الواقع حوالينا، حتى احنا نغير العلم، عاد نحط علمنا فوق بدل علم إسرائيل. بتحكي جد؟ آه. شو رأي ميساء بكل الموضوع؟ ميساء كثير حبت الفكرة. مبسوط إنه كل الشلة عم تتجمع هون. لا بس اجيت اشوف اذا بدك نطلع الفعالية بكره مع بعض. רוב מה ששמעתם היום הוא עיוות של האמת. הוא ראייה ירוקה שבאה כדי להסתיר את העוול, ובחלק מפרויקט המחיקה של פלסטין. יאללה יאללה, תלכו מפה. וזה ישראל, אין פה פלסטין. وهسه شو يعني دخلك خططك؟ يعني بدك تحرر القدس؟ آه. غير نعمل ضجة كبيرة، بس لازم ننتبه. تامر علقوا انت وحياتك. لأنه أنت مفروض تعلقوا صفات. ليه بدكش تعلقوا انت؟ هاي الخطة خطتك صح؟ شو أنا بطلت مأمل بالخطة؟